نعطيك انا deux matchs référence. اذا الانسان يحب ي améliorer، هذا هو. احنا نقولوا انت جيت ودرت تغييرات مثلا بين la Coupe d'Afrique و la Coupe du monde، اللاعبين اللي جبتهم خير من اللاعبين اللي نحيتهم، خير من قبال، خير من بونجاح، هاد اللاعبين خير من بن ناصر، هاد اللاعبين اللي جبتهم خير من اللاعبين اللي كانوا. وهاد اللاعبين اللي جبتهم علاش ما لعبتهمش؟ علاش تلعب واحد دقيقه، واحد ما تلعبوش كامل، وزوج تخليهم في البون؟ احنا نحاسبوك خويا العزيز. انت ديت، انت راك تبني، انت d'accord سينياو لك كان contrat تاع 2 ans كما قال مصطفى، نقدر نمشي معاهم مع كما يقول لك في l'hypothèse هذه. انا اذا راني مقتنع بك، روحوا للمونديال انا وياك le prochain، عندك un cycle olympique، خلي تخدم براحتك، وعندك les deux étapes à venir في l'évaluation ولا في la stratégie، les deux Coupes d'Afrique. شوف انت في رايك نغير arrière gauche مع la Suisse، دوك ندخلوا لداخل المفيد. دوك انا راني نهضر معك كمدرب وليد terrain، كيفاش انايا ندخل حجام نطبع ايت نوري ك attaquant gauche وعندي بولبينا اللي درتو في ال frigo؟ Est-ce que c'est normal؟ ومن بعدك ما شفناش ايت نوري. لو كان تدخل في le moment هذا، روحوا عاودوا شوفوا les images، ايت نوري والله ما على بالو واش كان يدير، il était partout. يا انت électron libre، y a pas d'électron libre، زدنا ضعفنا. Est-ce que c'est normal انت مازا تحطو attaquant de pointe، ومازا اصلا هو اللي رفدنا en deux في الماتش تاع la Jordanie، وقلنا احنا مازا نبنيو عليه، عنده 20 سنه. هذا هو المشروع اللي تبني على لاعب، تقيمه وتقدره وتقويه. هل هذا المدرب فقر في هضرنا. فقر ام انه تخلطت له الامور ام ما عندوش الاليات؟ كاين هذا l'adjoint اللي هضرت عليه، il est pour beaucoup هو اللي راهو يدير تقريبا كاع الخدمه. باش تعرف، نكون صريح، انا en tant qu'entraîneur principal، l'adjoint يكون كوف OK، mais انا اللي نسير، انا la compétence تاعي تكون plus élevée كاع le staff اللي معايا، et sinon يغلطوني. التكامل لازم يكون، انت اللي تقود، ما راهمش هما اللي يقودوك. هذه انا ما رانيش نهضر على un club، راني نهضر على une sélection nationale تاع الجزائر. هذا منتخب تاعنا، وحنا رانا نهضروا بحكم انه رانا ولاد الميدان. أي نعم. مع نيجيريا la même chose، بونجاح كان في البون، حتى le sélectionneur تاع نيجيريا قال لي ودي انا سهلت لي انه l'attaquant de pointe اللي قلقنا في la sortie de balle ما كانش. وانت عودتها après 6 mois تعود. اسمع، نقول لك حاجه، نقدر نغلط اليوم mais ما نعاودش نفس الخطا. اذا عاودتو après 6 mois، واش حاب يقول؟ ما رانيش un bon élève. جاب quatre gardiens de but جدد، quatre gardiens de but، زوج لعبوا معاه، زوج جابوهم جديد، ماستيلو حتى سي رمضان il était comme quatrième gardien. ما نهضرش انا على le profil تاعهم ولا la performance. وثلاثة اللي نحيتهم، نحيت ثلاثة نتايا وربعه كنت دايرهم وما سيتهمش كامل. هادو كامل c'est des infractions. بصح شكون اللي نبه لرئيس الاتحاد؟ هو ما يعرفش رئيس الاتحاد، وراهم الناس اللي راهم ياكلوا ويشربوا وراهم قاعدين وراهم يعمروا في ال CV تاعهم. انا ضد.